البنات نهار اللي عرفت راجلي يخون فيا حاشاكم مع وحدة خامجة، هيا قلت له واحد المرة أنا قاعدة معاه في الدار، قلت له سقسي، قال لي سقسي، قلت له راه في الفيسبوك راني نشوف غير في الخيانة وكذا، قال لي لا أنا jamais خنتك. قلت له متأكد؟ قال لي متأكد jamais خنتك. قلت له نجيب لك تحلف في المصحف باللي jamais خنتني؟ قال لي اه هاتي المصحف. المهم حلف لي وانا درت حزام ما على باليش ومانيش فايقة به، هيا فوتها له. قعدت واحد 2 jours والله، هيا هزيت حاشاك البوكسورات تاوعو درت له فيهم الفلفل الحار، هيا ولا يوميا يحك يوميا يحك يوميا يحك. قال لي ما على باليش واش بيا، قلت له واقيلا ما نعرف، قلت له بالك حلفت في المصحف، قال لي لا لا مش قضية تاع مصحف. هيا هزيت القرعة تاع الشامبو تاعو درت له فيها تاع الشعر اللي ينحي الشعر، الغدوة ولا شعره ينسل. قال لي ما على باليش، قال لي راه شعري ينسل. قلت له كيفاش شعرك ينسل ومن تحت حاشاكم يظل تحك؟ قلت له كاينه حاجه، قلت له لازمك تروح للطبيب. قال لي علاه نروح؟ قلت له بالك واقيلا حلفت في المصحف. قال لي لا لا ماهيش قضيه تاع مصحف. هيا زدت واحد 2 jours والله خليته طليت له في ظهره الحنة في الليل هو راقد، غدوة صبحت خليه يدوش عيط قاعد يضحك جيت نجري قلت له خير بك؟ قال لي ما على باليش وقيلا فيا واسمو، قال لي راني لقيت ظهري من اللور احمر. قلت له وقيلا ال cancer. قال لي كيفاش؟ قلت له بالك كي حلفت في المصحف وكذبت في المصحف راه صرا لك هكذا. قال لي لا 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 ما كانش منها. قلت له معليش. المهم فوتها له. هيا كيف فوتها له يا زدت له وليت كي نطيب له شرب قهوه ندير له ال sirop تاع رقاد ولا ديما فشلان ينوض. قال لي ما على باليش واش بيه. قلت له شوف، قلت له وقيلا حلف في المصحف. قال لي لا لا مش قضية. هي راح دار من طبيب لطبيب لطبيب لطبيب، الطبيب اللي راح يقول له ما على باليش واش عندك، طبيب اللي راح يجي من عندك. قلت له روح راجل هنا. قال لي واش؟ قلت له وقيلا انا اللي حلفت لي في المصحف. قال لي قال لي c'est vrai صح انا اللي حلفتك في المصحف. قال لي اني خنتك.